كان هناك طفل صغير يأكل قطعة أوريو، وعندها طلب منه والده واحدة. كان على وشك أن يعطيه إياها، لكنه تذكر شيئا. في المرة السابقة أكل الأب البسكويت بطريقة خاطئة تماما، لذا سحب الطفل قطعة الأوريو وبدأ يعلمه كيف يأكلها بالطريقة الصحيحة. لكن فجأة حدث شيء جنوني. سريعا اختر وسيلة للهروب من نهاية العالم: سيارة نصف، مرر أو تجاهل. سايبر تراك، اضغط إعجابا على هذا الفيديو. شاحنة مدرعة، علق بقلب إن كنت من محبي هذا النوع. فورد F650، اشترك في القناة. شاحنة هوت ويلز الوحشية، افعل كل ذلك وشارك الفيديو مع صديق. لكن ما هي سيارتك المفضلة؟ وفي النهاية أكل الأب الصغير قطعة الأوريو بطريقة مثالية، وكان الطفل فخورا به للغاية.